السلام عليكم خاوتي وحبابي وناسي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. خاوتي، من امام وكيل سيارات جاكوار خاوتي، جينا اليوم من مدينة فرايبورغ. احييكم ونقول لكم صلوا على رسول الله. سيارات خوتي ما شاء الله تبارك الرحمن. قلنا من امام جاكوار فرايبورغ مع رانج روفر. المهم خاوتي، عندك واش تشوف اليوم اخويا العزيز؟ ضرب ال like، دعم خوك وبدا صلي على الرسول صلى الله عليه وسلم. نبداو من الجاكوار ولا نبداو من هيه؟ نبداو من هيه، نبداو بهذه الخريده ونجو رايحين. هذه اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، جاكوار والسبع 2019، 53,000 كيلومتر، 240 PS، 1999. استغفر الله، 2019، 1999. ديازال، السعر 34744. صلوا على رسول الله. نروحوا اللي قدامها خاوتي، وزيد تصلي على رسول الله تربح. شوف الباب اليد تاعو كيف دايرة، جاكوار direct. المهم اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. الله يبارك ما شاء الله. 38,844 اورو، جاكوار I-Pace EV 320، 2020، ماشي 40,000، 319 PS، والسعر 38,844. ما نحكي لكمش على الرانج روفر، هم جايين. الرانج روفر منا راهي بالركله ثاني. اروح شوف نزيد نكمل لكم التصوير مع هذه. هذه من الاخر جاكوار F-Type Cabrio P 300، 2023، 300 PS، essence. وشنو ثاني؟ السعر تاعها 68,422. يخو الصالون احمر، لازم دير الله يبارك ما شاء الله. قلت انا لازم دير اللقاح باش تركب هنا، دير هذيك التشكه تاع الكورونا. الله يبارك ما شاء الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. روح تشوف هذا، روح 84,000 يا حبيبي، قريب زوج عروق. جاكوار D 300، 2000 ماشي غير 100 كيلومتر، 2024. الدعوة cuir قال لك و ديازال. نروح نشوفوها لداخل صاحبي. اويه ما شاء الله، الله يبارك. شوف اخالي، شوف ان شاء الله ربي يرزقنا الحلال، نقولوا امين. لا عند ربي كاع ماشي بعيد، ربي يقول كن فيكون. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. شابه هايلة. نجو لهذه رانج روفر ايفوك المارطو كما يقولوا له في الجزائر. زيد صلي على النبي تربح يا جدك، هو اللي يشفع فيه. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. لاند روفر رانج روفر ايفوك 2018، 48,593 كيلومتر، 179 PS، Euro 6، diesel، والسعر 34,844. زيد صلي عليه تربح. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. المهم راهم هنا كي التقاشر، ها كان يعطونا وحده. لاند روفر رانج روفر والدنيا مدنية. خويا العزيز 74,422، 2000 بنزين، ايفوك P 300 E. 2024 جديده، ماشي غير 10 كيلومتر، essence والدنيا مدنيا. كانت تسوى 83,000 من قبل ورجعوها ب74,000. يديروا لي 90% فيها ما يساعدنيش الحال. هذه لازم 99% باش يساعدني، باش يساعدنا حنا الزواوله. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. اروح تشوف المدمر Velar يا محاينه، الله يبارك ما شاء الله. ال Velar يا جدك، شوف شو دوك التفاصيل شحال شابين. شوف اللهم ارزقنا الحلال. والله ما فيه السومه تاع خالتي، ما تخافوش ما تخافوش، رانا في الوزين. انا في الشركة تاع Velar، دوكا نلقاو خاوتو هنايا بالركله. هذه جاكوار ثاني، 78,000، 2024 essence، تدخل للجزائر والدنيا مدنيا. هذه UV 400 جاكوار. ما شاء الله. وهذه ثاني والله خاوتي غير حتى يتلفوا لك كاع، هما كاع F-Pace. صح هنايا هنا ال dimension يتبدل، D 300 D 200 والى اخره. ودخل الدنيا شابه، الله يبارك ما شاء الله. شوف ما فيها الساعة ثانية، معليش اروح شو نشوفو منا خوتي. هذو تقريبا كاع راهم حاطينهم هنايا. ضربوا الله يدعم خوك وصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم. هذه ب63,000 Evoque. هذه ثاني خاوتي، هادو كاع يدخلوا للجزائر خاوتي، لكن السومه غالية بزاف. هذه ب55,000 جدد، 2024، هذه 2021. هادو خاوتي هنايا شوفوا حتى توسخوا يا بن عمي، عطوها لنا يا صاحبي، عطوها لنا. هذيك تصددت، هذه 2024 تصددت يا محينك. هذه 2023 58,000. خاوتي واش تشوف واش تخلي، الله يبارك. المهم الحكاية راهي خاوتي، الحكاية راهي من 50,000 تبدا من 35,000 وانت رايح. الله يبارك. ياك يا محينك ال marteau هذا. هاي Velar خاوتي، صح les Velar اللي صورناهم قبيلة لهيك خاوتي وما لقينا لهاش السومه. هاي لك خوتها، قلت لكم راهم هنا كاين الركله بالركله. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. 2024 essence automatique، هاي الساعة 96,844. حشموا برك يديروا 100,000 اورو. كان ما حشمتوش كان قلتوا لنا 100,000 والسلام عليكم، نفهموكم. ياك يا حبيبي، ليه Velar قدامو جاكوار، قدامو Defender. ياك يا محينك ال Defender هذا كي داير، شو شو الله يبارك فيه واحد la couleur، شو التفاصيل تاعو، شو الضو كيف داير. هذا غير تاعو، شوف في النيلو حبيبي جديد ما شاء الله. ان شاء الله ربي يرزقنا الحلال. شوف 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 الضوء تاعو، شوف ما شاء الله. هنا ثاني Velar وهنا Defender. المهم الحكاية خاوتي راهي كاع قلنا فوق 50,000 اورو. تعرف معناتها 50,000 اورو؟ معناتها قريب عرق ولا مليار. Discovery ثاني، Defender، الله يبارك. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله، صلوا عليه ويضرب الله يدعم خوك. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. الجديد حبيبي في النيلو، الهضرة فوق 100,000 أورو، وصلي عليه.